كتسولي راسك علاش بعض الامهات كيتبدلوا مع بناتهم فاش كيوليو شابات؟ كيفاش الحنان كيولي قسوة والكلام الزوين كيتبدل بانتقادات جارحه؟ السلام عليكم، انا coach منير. خاصنا نعرفوا ان بزاف ديال الامهات كيعيشوا صراع داخلي بلا ما يحسوا، الخوف على بنتهم، الغيرة الخفيه، الضغط ديال المجتمع، وحتى الجروح اللي ما داواتش في طفولتهم وكيبداو يفرغوها على بناتهم. بنتها كتبان ليها بحال المراية كترجع ليها كلشي اللي كانت كتهرب منه. قسوة ديال الام في الغالب ماشي كراهيه، ولكن واحد الوجع قديم ساكن فيها وما قادراش تعبر عليه. بزاف ديال الامهات مربيات على الجفاف العاطفي، واخا كيبغيو بناتهم من قلبهم، ولكن ما كيعرفوش يعبروا عليه بالحنان، كيعبروا عليه بالخوف وبالتحكم وبالقسوه احيانا. ماشي عيب انك تبكي وتحسي بالحزن او حتى بالغضب، ولكن القوة الحقيقية هي انك تفهمي القصة اللي وراها التصرفات وتحمي قلبك بلا ما تولي نسخه ثانية من الالم ومن الام. بغيتي تعرفي كيفاش تفهمي هاد التصرفات وكيفاش تحمي علاقتك مع الام بلا صراعات وبلا كراهيه؟ بقاي معنا، راه الفهم كيدير المعجزات في العلاقات العائلية.